سلام بنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. Alors vidéo تاع اليوم متنوعة كيما راكم تشوفوا، درت بزاف عفايس فيها. Bon, j'espère que تعجبكم كيما العادة و تتبعوها يعني jusqu'à la fin parce que مديت بزاف تاع des astuces عبالي راح يفيدوكم. Donc هنا نضت صباح، la journée اللي درتها c'était نهار الجمعه. Donc نضت صباح، نضت قباله، درت le petit déjeuner تاعي وجدت الفطور تاعي تاع صباحيتو. ومن بعد قلت اليوم نهار تاع ال grand nettoyage. عبالكم كيما nettoyage تاع رمضان نديروه موالفين هكا العائلات الجزائرية كامل، nettoyage تاع رمضان، nettoyage تاع العيد وكامل، malgré que يعني انا البنات الموالفين يشوفوا les vidéos تاعي، c'est pratiquement chaque 15 يوم ندير le grand nettoyage. سما ماشي زعما même كي دات nettoyage ماشي حاجة زعما هكا ما لقيتش الدنيا موسخه ولا كيما واحد اخرين اللي يديروا ال nettoyage par exemple غير في رمضان ولا غير في العواشر ولا انا لا لا. Donc هنا كيما قلت لكم نوض انا الجمعه، كي نوض واش نحب نديره؟ نوض نحب نوجد فطور تاعي تاع الصباح bien، نتقهوى الله الله، ما نتقهواش بالزربه تاني. Je suis capable نجيب ساعة في القهوة normal، نفس هكا ندخل déjà الانستغرام تاعي، نبدا نتشيكي هكا نشوف la messagerie تاعي، نشوف les vidéos، نشوف les emails تاعي وكامل. ومن بعد نوض، une fois نوض للشغل اروحي انت دوكا وحبسيني. ما البريش ولا نتوما تاني ديروا هذا؟ يقولوا لي في les commentaires ولا ديروها ولا لا لا، mais انا هكا. Donc en fait كيما شفتوني كنت نحط في le plateau هذيك الكاطو، كنت كومونديت هكا une boîte، une variété هكا تاع les gâteaux pour goûter et avoir une idée على une personne تدير les gâteaux كامل. قلت والله je vais commander une boîte. هذيك c'était une boîte تاع 3000 دينار، vraiment جات une très très bonne quantité، même ال gâteau تاعها j'ai pas regretté، il était très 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 bon. Donc بعد ما كملت القهوه، الحاجة الاولى دخلت للكوزينه، درت الفلفل تاعي، دهنته بزيت وحطيته في ال air fryer، سلك الوحايل. الفطور خليت جدتي دير الفطور وانا رحت قباله للكوزينه، plutôt رحت قباله للصالون. قلت اليوم ندير les fauteuils هادوما، l'aspirateur تكسر لي، قلت اليوم نديرو بهاد le produit تاع ايا كلين. شوفوا البنات، هذا ايا كلين ما هي publicité ما rien du tout، شريته في الحانوت. انا كنت جربته déjà وعجبني، mais ما جربتوش هكا على les fauteuils وكامل. شفيت كانت عندي une tache وما حبتش تروح لي، c'était une tache تاع l'encre، وكنت استعملت déjà هاد le produit تاع ايكلين وراحت. و le fauteuil هدايا certes le tissu تاعو c'est un anti-tache، بصح ما حبش يروح لي le produit هذاك تاع le stylo كتبوا لي فيه وكامل. المهم كان مدقلص كيما يقولوا، كان في حاله لهلا يشوفكم فيها. حباكم البنات غير ترشوا le produit، تدخلوا واحد 2 minutes، تحكوا هكا حاجة خفيفة برك. وجبت من بعد هكا جبت طرف قماش هكا، تمختو شويه، عاودت مسحت. عبالكم ولا يشعل شعيل. الغلطة اللي درتها c'est que ما صورت لكمش l'avant après، سما فوتو هكا تبان لكم، mais vraiment donc تشوفوا الماء هذا كي شللت هاد التشليقه، على بالكم j'étais choquée، قلت كيفاه le fauteuil يبان نقي، من بعد finalement à la fin واش تنحى منه، واش تنحى منه. ايا عباكم خلعت، قلت انا دوكا هادي كل زعما كل 15 يوم ونغسل ونقي، finalement الغبرة ما تخلي والو. ومن بعد رحت تاني les chaises هادوما تاع la table et tout، كيف كيف عباكم تنقاو super bien. D'ailleurs normalement راكم تشوفوا كلش، ما حبيتش ن accélérer les vidéos كامل، خليتهم هكا بالعاني. Vraiment هاد le produit البنات، شوفوا كاين قرعه تاع 45000، كاين القرعة اللي كبيرة عليها دير normalement 65000، وكاين قرعه واحدة اخرى صغيرة دير 23000. Mais انا je vous conseille، انا اللي شريتها هذيك تاع 45000. قلت المرة الجاية ان شاء الله راح نشري directement هذيك تاع 65000. والحاجة اللي عجبتني في le produit هذا c'est que ما فيهش les produits chimiques، تسما تقدروا تستعملوا une femme enceinte، même تشموا ريحته كامل ما يصرى لكم والو، même في يديكم ما يضركمش. Voilà، donc نقيت به، vraiment يسلك يسلك يسلك. Donc d'ailleurs البنات اللي ما جربوهش، الا لقيتوه في الحوانيت غير دوه، ما حش تندموا عليه. بعد ما كملت رحت غسلت la déco هذيك كامل، ومن بعد رحت la Copimad. شوفوا انا غير كملت على la Copimad هذيك ونشوف الحال بدا يتقلب واش راح تطيح. عبالكم قلت يعني وعلاه دوكا انا à chaque fois نغسل la Copimad هكا يصرالي؟ و normalement كاع هكا تصرالكم، à chaque fois نغسل la Copimad هكا يصرالي. بصح واش راح نديرو يا خويا، هذه خيرة ربي سبحانه. Donc بعد ما كملت في la copie mat رحت مسحت les lustres. بعد les lustres رحت سيقت كامل كيما راكم تشوفوا. هذا البنات نعاود ونعاود ونعاود parce que بزاف les questions يعاودوا لي، هذا ماهوش le parquet، هذا c'est le faux parquet، c'est une dalle de sol جاية كي ال parquet، donc نسيقوه عادي. كملت التسياق تاع الصالون، قلت هكا au moins الصالون يقعد نقي. رحت قباله حاشاكم sanitaire و salle de bain. استعملت هاد le produit تاع Brilex، هذا هايل هايل هايل، surtout كي تكون عفسه هكا تاع l'inox ولا. Donc حكيت به كامل les robinets وكامل نقيتها très très bien. ومن بعد رحت كملت التسياق تاعي، قلت au moins تهنيت هكا من جهة salle de bain كامل. Donc هنا c'était une erreur هكا شوية في ال montage، donc وريت لكم هكا مقطع من هذاك تاع Brilex ونسيت ما كملتلكمش la vidéo. من بعد عاودتها، يعني normalement ça va pas vous déranger. Donc عاودت غسلت، قلت لكم salle de bain هذيك كامل نقيتها، نيطوايت الدنيا كامل. عباكم شوفوا صراحة انا يعني هذه c'est une expérience، malgré que بزاف من الناس عبالي يسقسوني و répondit déjà في الفيديو السابقة بلي je ne suis pas mariée واني عايشه انا وجداتي وخالي في هذا الدار. Mais روحوا les vidéos اللي فاتوا راح تفهموا، فهمتوا. Mais عباكم راني خدامه، يعني حاكمه الدار وحاكمه برا، mais الحمد لله كي تكوني organisée حاجة ما تصعب عليك. كي كملت شغل كامل رحت، voilà وريت لكم كنت درت غراتا تاع باذنجان وبال poulet haché وال fromage et tout. درنا طعام لينا، وعباكم الجمعة هي نهار تاع اللمة وكامل، donc toujours هكا نطيبو بزيادة وكامل هكا اللي يجي ياكل. بروغراميت la machine bien sûr، عباكم درت واحد 5 تاع les lavages هذاك النهار. كنت نستنى غير في la machine تريكلامي، نستنى غير في la machine هكا تصوني وتقول هيا حبست عييت. بعد ما كملت la programmation هذاك وفطرنا وكامل، débarrassيت، غسلت المواعن ورحت قباله la plaque هذيك. نستعمل هاد le produit تاع Force Express ال orange، هذا ينقي très très bien. انا كيفاش ندير؟ نحك به bien la plaque حتى وين نحي لها هذيك السبوكات كامل. ومن بعد البنات واش ندير؟ نمسحها ومن بعد نجيب le produit هذاك تاع Amir Clean ونعاود نرش من الفوق ونمسح ب le papier essuie-tout. La plaque تاعكم تولي تشعل شعيل، شتو وجهكم هكا تشوفوه. D'ailleurs دوك تشوفوا le résultat هنايا. من البنات كيما راكم تشوفوا نحيت كامل les robinets، نقيتها الله الله وبردت غشي فيها. Alors حبيت نقول لكم برك، قولوا لي نتوما في les commentaires est-ce que بديتو شغل تاع رمضان ولا لا لا. المهم راح نخلي لكم الرابط تاع الانستغرام تاعي لتحت. في رمضان نكون بزاف active sur انستغرام، نحط لهم toujours تحليات، نحط لهم toujours وصفات. Donc البنات اللي راهم intéressés ولا اللي عندهم انستغرام نقول لهم مرحبا بكم. ما نساوش تفعلوا الجرس وتابونيو الصفحه، وقولوا لي هكا في commentaire، قولوا لي واش حبيتوا نوع الفيديوهات اللي راكم حابين، ولا حبيتوا ندير لكم هكا روتينات ونخلط معاهم وصفات، ولا حابين ندير لكم فيديوهات غير تاع الوصفات. Donc انا رايكم يهمني parce que باش نكون على بالي le contenu اللي راه عاجبكم le plus. راني موجده ان شاء الله un programme، شوفوا grave grave هايل في هذا رمضان، juste ربي يقدرني برك parce que رمضان تاع هاد الخطرة راح نكون خدامه، mais je vais faire de mon mieux، يعني كيفاش نقدر chaque jour نولي يوميا نحط لكم فيديو هنايا في يوتيوب ونحط لكم هكا des reels صغار ولا des stories تاع طياب كامل sur انستغرام. Donc مرحبا بكم، الى عندكم des comptes انستغرام قلت لكم راح نخلي لكم الرابط لتحت في ال commentaire ولا تحت la vidéo هكا في ال description هذيك راح تلقاو الرابط تاع انستغرام تاعي. المهم انستغرام تاعي اسمه اكرام جواما officiel، c'est un compte certifié، c'est le seul compte اللي كاين sur انستغرام. دخلوا عنده راح تلقاو هكا des astuces beauté. المهم تما نشارك معاكم tout le temps، ماشي كما يوتيوب لازم ندير لكم مونتاج ولازم، فهمتوا، mais تما toujours نحط. Donc وصلنا la fin تاع فيديو، نقول لكم تهلاو في رواحتكم.